حمام لا تون ترى ونك كتني. اوف حمام لا تون ترى ونك كتني. حمام عذبتني بونتك وانا خفي يا حمام. اقول لك ابوي الفاهي. ها ابويا قول. الف رحمه روح امك الحنينه. اي. حلبتنا جاموسات؟ لا. مريت عنا خلاص شفتين؟ لا. هاي شفت قاعد؟ لا. لا ابويا ظليتك يمي شنو قاعد؟ بس انت ليش تصيح؟ ابويا من ضيم اصيح. من ضيمك؟ اي ابويا. كانت ما ادري. خير. ظالم مكلم لي بالدوابات النخلات. هاولك. الحليب. هاولك. دهن الحر. هاولك. انت ما ادري من ساعة عمتي ام سعيدون خير. جابت لنا علاقة هالكبرها تارستها ترس قيمر عرب تركي هذا اللي يذوب بالحليق. ايه. والقاله. ايه. وجبنه الولد وزبادي. شلون زبادي؟ تنقص قص. طيب هو هذا الولد لو بخير يا ابو انا من هناك. ها. خايب شوف قيمرتنا شحالاتي ترد الروح، خايب روبتنا ترد الروح، خايب تهم العظوم. بس انت شو اسوي لك؟ انت مال قال. اي بس انت ما ادري. انت مال ولد ما اشوف مداكم الارشيش. بس انت ما تدري. خير. ما قروا الموازنة. اقول لك نسولف على الموازنة، نسولف على جاموسه ومداكم وذا الخلف هاي. والله مخلف الكنكه ولا مخلفك. ويا وانت شنو الراضي علي؟ كل شيء ما ترضى علي. خايب كذا سعيدون، خايب منك، خايب راح تدهرنا. خايب كذا، خايب صدق شنو؟ سعيدون راح تدهر الوادم، خايب صدق. سخم الله وجهك سعيدون، سخم الله وجهك. سويتم خالكم. يا ابويا سعيدون. بعد عيني خلدون. شوف خالي وجه اصفر كنا سايبه، يمكن بانفلونزا الطيور. شوف الله، حط عينك بعيني. لا لا ما ظل الصبح لا. شوف وجه اصفر سعيدون. دش داشتك هاي، دش داشتك. شو اللي غرض بدش داشتك؟ انت راح تموت تموت. ايه انت راح تموت خالي. ولك هاي البطل شنو؟ البطل. دعوه بالبطل، تلعق روحك اقول لك خالي. هذا البطل انحرقك بيه. اي لازم انحرقك، تدري ليش؟ ليش؟ لان انت راح تعد الوادم خالي، لازم تخلص منك، سعيدة تاكل لحم. ولكم شو شو سعيدون؟ جاي يعلج ما يحترم المكان. ولك الفاهي انت تحكي على العلج صار لك 4 سنين كل ما سويت الخالي ولا حلبت الدوابات، هي مال علوج. راح يموت خالنا، راح يموت. اي راح يموت. ايه شكو خماش خالي بيك انفلونزا الطيور. انت هاي عدنك ذن طيورك. غاب الفاهي قرقشني كابلكم بطل بنزين وخابصين الجو وتقروا هالدجاجه المسكينة. انتم لوين تظلون تصدقون بالدعايات؟ لا وز الطيور عم ذولا ما عندهم شغل وعمل انه بس يخربطون وضع هذا البلد، يرجعونه نحو الهاوية، نحو الصفر. يوميا طلع لك شغله، موتوا الزراعة، موتوا الصناعة، واليوم رجعوا وين؟ بالثروه الحيوانية يدمرونها. وذولا في شيء شغلتهم على مود المادة، ذولا يسوون لك دعاية مال فيروس ويصنعون له علاج، وانت مضطر ان تشتري علاج لان انت راح تخاف من هالشغلة. هذول كذب، ماكو فلاونزا طيور وفدوى للطيور. وخلنا نشل، وخلنا نشل. اوفيه يا ريحه طيورنا وبلدنا الطيب وفدوى زراعتنا وفدوى لهالوطن هذا. بلد بس يسمع الدعاية ركض وياها.